اه مالكش حاجة اهو، جيت لك بدري النهارده بقى، يعني النهارده الخميس بقى، يعني اليوم كله معاك يا اسطى بقى. الصح ايه اللي انت حطيته امبارح على الواتس عندك ده؟ ايه الحالة الغريبة دي؟ وايه العقل السليم في الجسم السليم؟ انت بقيت مدرس عربي ولا ايه ولا؟ هو محدش بيقول الكلام ده، هو مكتوب على ظهر كتاب المدرسة غير بتوع الالعاب اللي هو معرفش ايه لازمته في المدرسة اصلا، لا بياخد مرتب حلو ولا هم اصلا حلوين ذات نفسيهم. بس ده مش موضوع حلقتنا النهارده. ايه ده؟ صح انت بقى بعتلي فيديو ريل ما شفتوش. انا جاي اشوفه دلوقتي حالا، انا وليته ارسل اليك كازيكا مقطع فيديو. ايه ده؟ دي كيكه؟ انا عايز تورته مش كيكه اصلا. ده الجيم فعلا العقل السليم في الجسم السليم برضك، والرياضه من الايمان. لا خلاص انا خدت قرار يلا، من النهارده هبطل سجاير ومن بكره هشيل حديد. ماشي يا اسطى، انا برضك قدمت في قاعه الابطال ومع الكوتش اشرف كوتا. قاعه الابطال يا اهبل انت وانت بتسمى اشرف كوتا ده كوتش حقيقي؟ ده بيخلي عيال يدهنوا زيت مطاعم بتاع الفول والطعميه على صدرهم. يا عم ده بكرش يا عم، وقعد ضرب العيال وهو ماسك السيجاره يلا واحد يا عم. ده روح انت الابطال، انا عند الابطال نفسيهم يلا. انا من النهارده هبطل سجاير فعلا. خلاص يلا، العمر واحد والرب واحد يلا خلاص. تصدق يالا نمت ضميري يا تامر، فعلا ده عايز ايه في الجسم السليم. انا هبطل الايس ومخدرات والحاجات دي واروح اشيل حديد فعلا. ماشي تمام. ايه يا عم انت بتعمل ايه؟ مش انت قلت تبطل سجاير؟ ما انت بتشربها اهو. لما ناخدها بالتدريج الاول، يعني امبارح كنت سيجاره حقيقيه عارفها، والنهارده سيجاره فاضيه، وبعد كده ان شاء الله ابقى اشم دخان العربيات ودخان الزباله ودخان البلاستيك، وبعد كده ان شاء الله هبطل بقى واروح الجيم. ما انت ما تبطلش مره واحده تبقى مغفل. ازيك كام برجوله كام برجوله. نتكلم النهارده عن الجيم والرياضه. الصحه اهم حاجه يالا، اهم حاجه صحتك، طاق راسك صحتك. لا تقول لي بقى سجاير ولا بتاع، انت مخدرات. السجاير دي بتكلف بتبوظ الصحه. بص انا عايز اقدم في جيم بقى، بس عايز جيم محترم بقى، مش جيم بتاع اشرف كوتا وقاعه الابطال والكلام الفارغ ده، لا. انا عايز كوتش يالا. لا بص انا عايز اللي هي مختلط، عارفها؟ مش عايز اكون جنب شباب، لا انا عايز اكون جنب بنات يدوني ده تحفيز للحاجه اللي انا بعملها. الحمد لله اقلعت عن التدخين. يا لهوي يا دين اهلي، اكل قلبك ني اكله حي. طبعا يالا. صدق يالا فعلا العقل السليم في الجسم السليم، والعقل الجامد في الجسم الفاجر. صح يالا. هي دي الاماكن اللي انا عايز اروحها يالا. مش تقول اشرف كوتا يا ابن الفشاره؟ اشرف كوتا مين ابص دي يالا، دي تلاقيها جنبيها طبق المكمل اللي هو ده، عارفه؟ بيبقى عامل زبوزه كده، جربتوش قبل كده؟ دي تقول وانت بقى استنى شفتها ضغط يالا هنا على الكاريزما عيني. لا يالا، ودي بيئة محترمة يالا، بيئة تتميز بالعقل النافع. يعني انت تبقى مركز، يعني دول يحطوا اغاني اغاني تليق بالجو، اغاني اجانب، عمرو دياب، اغاني تامر عاشور، بهاء سلطان، الناس الطرب يالا، مش اشرف كوتا بتقولوا ده. دول عيال بتتمرن ومش غني اسمهم كابونجا، وعايز يقول لك ايوه، وما يقولوا بقى لكن دي بقى تشيل الحديد او تعمل الدمبل بتاعها هادي يالا، هاديه، مش بيعملوا مشاكل ولا بيعملوا حس. تبقى مركز مع الصوت اكتر من الصوره. ابحث استنى على الفيديو اللي بعده، شوف جيمات احلى من دي. جيم او استنى ده ده وحش كوتش. هو ده مكمل العلبه دي. رحت يوم واحد بس، خدت حبه من دي بتاع مزه، بس تحسها مدي طعم دوا كحه
على طعم ملبس. لا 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 لا. طب اذيك يا اسطى، بكلمك برجوله يا اسطى، انت بتتمرن في المكان يا اسطى وانت قاعد ورا وندي قدامك بالذمه يا اسطى، بامانه الله يا اسطى، بص فين يا اسطى؟ ايه يا اسطى؟ النتيجه ولا السبب؟ السبب انت بتعمل حديد، النتيجه قدامك، هتبص فين يا اسطى؟ اخد بالاسباب والنتيجه واجمعهم وسخ بإجابة معاك واحدة. انت. اهي. يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي، شعلقت في البتاع قلشوا عليها. يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي. يا لهوي ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الكتف ده؟ دي ما ينفعش تهزر معاها نهائيا، لا بالايد ولا بالبق دي. طبعا يالا هي بتمرن ده، لا بتمرن ده كمان. انت لو هزرت معاها تقول لك ايه ياه، هتلاقي صاحبك قلب قدامك. اوعى تهزر بالايد يا اسطى للناس دي. بص دراعها عامل ازاي اهو. انت بتضحك كتف كده، اديتك كتف هتطيرك لحدود ليبيا، هتطيرك كده يا اسطى. بس والله عندي اتمرن مع مختلط احسن ما اتمرن مع اشرف. كنت عارف ليه؟ لو اتمرنت مع دي هتقول لك معلش ممكن اخد الطبق ده، اخد الميه بتاعتك. والله يا اسطى دي قالت لي عايزه الميه بتاعتك، حلال عليك يا ملكه، خديها الميه بتاعتك، حتى لو تفت فيها يا اسطى اشرب منها يا اسطى عادي، يلا اعتبرها سكر. واقعد انت لو عملت كده يالا انت عارف اعمل فيك ايه، انت عارف كويس. بيقول لك اخويا الدرش ايه ده؟ ايه العبث ده يا عم؟ وريحه بقه عامل زي ريحه البصل ولا قرف، لكن دي يالا بحب عصير قصب، عصير مانجا. وتاني تعالى تاني. ادي ادي ادي. ايه يا عم ده؟ دي يا عم الدنيا التانية اللي انت وريتها لي دي يا اسطى، هو ده الجيم دلوقتي؟ بالنسبة بقى لو انت عايز تروح هناك ايه لغرض تاني بقى اللي هو الشط بقى، لا دي بقى انت يا ويلك يا سواد ليلك يا اللي هتنكش دي. تبص بتاعها عامل ازاي؟ ما بالك بقى كفها بقى عامل ازاي؟ هي دي فعلا اللي قادرة على التحدي وعلى المواجهة، عن خوفها تعلن انتهائها ولا انتمائها. بس دي يابا امرها سهل اوي. انت عشان ايه تجيب لها هدية في فالنتين؟ علبة مكملات، حقنونة هرمون، اشتراك جيم سنوي، والدبله بقى مش دبله بقى، دي ما تجيبهاش دبله اصلا. انت كلام مدرب يلبس لها دبله. بص كفاء عامل ازاي، خش يا وحش ادي وحش. لا ومش دبله بقى، كوتش عربيه. لكن بقى لو ربنا كرمك بقى واتجوزتها بقى، لا ايه اللي هنا بقى؟ هنا بقى انت مش بتمدح على قايمه، انت بتمدح على ايه بقى؟ ايصال حياه، ضمان انك ما تزعلهاش. دي يابا مش تستنى محكمة، انت لو نكشتها او اتلككت لها نهار امك اسود يا اسطى. تقول لك ايه يا ابني ديك مش عارف ايه، وبتديك كف. وتخيل يا اسطى بقى عيالك يشوفوك كده بتضرب مراتك، انت تموت احسن تحت ايديها، ولان عيالك يقول لك اللي ضربت من امي. يا لهوي كان في دماغها بس انا عايز اخد الشقة، تشيلك كده وانت نايم وترميك بره انت وهدومك. الشقة من حق الزوجة بقى. بس اوعى تكون فاكر بقى ان دي هتطبخ لك بقى وتعمل لك صينية حمام محشي ولا ملوخية ومحاشي ودكاشي وحجاشي. لا يا اسطى، انت فطار غدا عشاء كوباية اللبن بالبيض وقلب، وان الله يحب المحسنين. ودي طبعا بقى لما انت تروح شغلك بقى ولا تروح في اي مغاره او اي داهيه انت تروحها بقى الصبح، دي طبعا بقى مش هتقعد لك في البيت يا حبيبي، لا هسه دي هتقعد اليوم كله في الجيم مع صاحباتها بقى، يقعدوا بقى نميمه بقى في بعض. شفت بنت صحيح مكمل، يا ده راجل جوزي راجل معفن، وراجل معرفش مش عارف ايه، وراجل نتن، وراسطه الحريم حريم. لو اديتها بلطيم نظام كوني ماشيين عليه، نميمه في كل حته. ونفترض بقى يا اسطى انت غضبتها راحت عند امها بقى، بس خد بالك يا اسطى هي مش هتسيبك، هي مش هتحلك، ماشيه بقى وماسكه الشنطه بقى والعيال بقى تمشي كده. لا مش هتمشي، هتقوم تديلك واحده تحت الحزام هتطيرك الشكمان. ما بيحلوش دول. لو تلاحظ في الفيديوهات دي مفيش حد بيكلمهم، سيبهم كده لوحدهم يتمرنوا ويقهوا ومش يقهوا مع نفسيهم. عايز تكراش؟ اتفضل يابا. حطك عليه سجانه في الجيم بقى. اصل انا كنت رحت جيم قبل كده، رحت يومين. ايه ما سمعتش عن ملحمه اليومين جيم؟ لا يبقى انت كده يا اسطى ما فتحتش كتاب الاسطى تموره ولا ذاكرت المنهج. بقول لك يالا دول ملحمتين، ملحمه اليومين جيم دي محتاجه فيلم يالا من اخراج محمد سامي. بس قلت يعني ايه انكش معاك كده في الجيم والبنات كده وخلاص، ابطل السجاير بقى واقضيها سجاير فاضيه.
هم الاتنين مؤذيين صراحه، ولاد حرام. بس اي حاجه بقى، الواحد ما بينفخش بينفخ في اللي حواليه. وانفخ في مين؟ انفخ في امي؟ اديني في دماغي دي اصلا. هي واختها لو حاطين العفش بتاعهم في اوضتي. وحلو قوي كده الكلام بالجولة يا اسطى. قعدت معاك حلوين وشفنا شويه عزيبات محترمات من الجيمات، واتمنى والله يعني حد يديني اشتراك هناك، ولو حتى ساعتين يا عم، ساعتين هتدلع هناك. خد كام فورمه، الفورمه راحت في الشقه اصلا. ايه بقى لايكات وحبشتكنات بقى، عشان ايه؟ نفسي اروح هناك بقى، نفسي اروح هناك. وفولو بقى على التيك توك بقى. حبيبتي يا كوتش أميرة ياللي خلتيني أبطل الشوب والسجاير واشترك هناك في الجيم. الجيم ده جيمنا والدمبل ده دمبنا، اللي يمنع اتنين يشيلوا الدمبل سوا.